أنا تسامحوني إذا صار شيء، لأني رايح لي أكثر الأماكن غموض في العالم. رايح لي المكان اللي ما في حد دخله طلع منه سليم، أو ما في حد طلع منه أساسا. رايح مثلث برمودا. واحنا صغار كنا نحلم مكان خاص فينا نسأل فيه اللي نبيه ونلاقي الجواب. مرت الأيام واختفى المكان، لكن ما اختفى الفضول اللي فينا. حياك معي في المكان السري. مثل ما قلت لكم في أول حلقة، المكان السري يطرح مواضيع أنتوا تبون تسمعونها، تبون تعرفون عنها أكثر. فاقترحتوا علينا وايد مواضيع، وهذه الموضوع أنتوا اتفقتوا عليه، فقلنا نبحث عنه ونتكلم عنه. لكن قبل ما بدي أبيك تسوي شيء واحد الحين. تابعني في الانستغرام، هناك أحط لك خلف الكواليس مال التجارب، مال المكان السري، مال السفرات، وبالإضافة أحط أشياء غير مثل اليوميات. فبيك تروح تتابعني عمر فاروق في الانستغرام. بدي أعطي موسيقى. مثلث برمودا، أو مثل ما يسمونه مثلث الشيطان، واللي هو منطقة جغرافية تصير وسط المحيط الأطلسي، تحديدا بين 3 جزر في المحيط. هلا أراك إياها على الخريطة. في جزيرة اسمها برمودا، وجزيرة اسمها بورتوريكو، وميامي اللي هي منطقة في فلوريدا معروفة. أي شيء يمر من خلاله، يمر من فوقه، يختفي. ليش يختفي؟ وين يروح؟ شنو يصير؟ كل هالغموض إن شاء الله نجاوب عليكم اليوم. هيثم مجهز لكم وايد أبحاث. ترى الموضوع اللي قاعد أتكلم عنه وايد خطير. أنت تعرف أن في آخر 100 سنة صارت أكثر من 200 حالة أن طيارة ولا سفينة يدخلون مثلث برمودا ويختفون. يختفون تماما. وفي وايد نظريات. أنا بعطيك نظريات أنت تقول لي اللي هو نظريات الأسباب بالاختفاء. نظريات أن ليش أي شيء يدش هناك يختفي، ليش هناك. أول نظرية تقول لك أن في ثقب أسود في مثلث برمودا، اللي هو سفينة تدخل داخله تدخل بعد ثاني احنا ما نقدر نشوفه، فحق كذي ما تحصل آثار حطام ولا عالم شيء. ثاني. عالم ثاني. واو. هاي نظرية. زين. النظرية الثانية تقول لك أن المخلوقات الفضائية يستغلون سوء الحال الجوي هناك. مخلوقات فضائية تأليف، هذه أنا بصراحة ما أصدقها. نظرية. بس عمر الناس وين يروحون؟ وين قاعد يختفون؟ ما أدري، يمكن في شيء ثالث. النظرية الثالثة يقول لك أن في مخلوقات مو فضائية، ممكن تكون بحرية كبيرة، أن أي سفينة تمر هناك تهجم عليها. وين توديها؟ تحت البحر؟ ممكن في قاع المحيط. صح، معروف المحيط الأطلسي وايد عميق. صح. خل أعطيك كم قصة. هي نظريات ولا حقيقة؟ قصص. القصص حقيقية صارت فعلا صارت، وبسبة هالقصص الناس سووا النظريات مالتهم. خلينا نشوف. عندك أول قصة صارت في 1872. سمعت عن السفينة الشبح؟ أعتقد في الأفلام سمعت عنها في أفلام نفس Pirates of the Caribbean. 1872 كانت في سفينة طالعة من أمريكا رايحة إيطاليا. أوكي. ودخلت مثلث برمودا واختفت. بعد شهر حصلوها في البرتغال. شو وديها برتغال بعيد؟ أوروبا. بالضبط. ومو هاي الغموض أن كل طاقم السفينة اختفوا. خل أعطيك قصة ثانية. 1918 تقريبا 100 سنة. ها بالضبط. سفينة حربية أمريكية طالعة من البرازيل رايحة أمريكا. أوكي، بتمر على مثلث برمودا. بالضبط. إيه. لما مرت بعد اختفت. كم قلت لي كم واحد؟ 300 فرد. وايد أكبر. إيه بس هالمرة ما حصلوا حتى حطامها. زين يمكن نقول هاي كلها في البحر. زين ايش دخل الطيارات؟ خل أوريك القصة أحسن. هاي صارت في 1945 في الحرب العالمية الثانية. 5 طيارات حربية أمريكية طالعين يتدربون، راحوا فوق مثلث برمودا، 5 اختفوا. 5 طيارات يعني تتكلم عن راديو متواصلون مع القيادة، بس هم اختفوا. القيادة أرسلت لهم طيارتين تبحث عنهم، واحدة من الطيارات بعد اختفت. صدق غامض، لأن أنت ما تقدر تبحث عن الموضوع، تخاف إن أنت تختفي وخلاص تروح. ما حد كذا يقول لك لا تروح مثلث برمودا. خير شر. المرة احنا 2 متفقين، العادي يعطينا معلومات وخلاص.
لكن هالمرة قررنا ان نخربطكم شوي. قلنا لكم قصص صجية وواقعية. بس ربطها بالنظريات ما كان واقعي. يعني كل مكان تغرق فيه سفن، كل مكان تطيح فيه طيارات. اصلا النظريات غير واقعية، ولا عليها اي دليل علمي او عليها اي اثبات انها صجية. تبي دليل؟ اكيد ابي دليل. خلينا نشوف. هاي اللي تشوفه قدامك رادار يراويك الطيارة الموجودة حاليا فوق مثلث برمودا. خذ. ما في طيارات تطير. الحين هاي لايف. هاي من أهم الطرق البحرية أصلا في العالم. أنت تعرف ليش النظرية كلها بدأت أصلا؟ واحد كتب مقالة، قام بحث عن الحوادث وقام حط عليها شوي بهارات، وكتب كتاب سماه كتاب مثلث برمودا، وهو شرح في الكتاب أن تصير أشياء خارج الطبيعة وخارقة. اي، وهالكتاب باع 20 مليون نسخة، لا أكثر من 30 لغة. واو. هو لأن ما في نفس ما يقولون حقيقة علمية يعني ليش الطيارة ضاعت أو اختفت، فالناس خذوا هالفرصة وقاموا يسوون هالنظريات اللي سمعت عنها، مخلوقات الفضائية وما أدري شنو. بس في نظريات بعد علمية أجرب للواقع. في مثلث برمودا في مناطق البوصلة تبدأ تروح تدور ما تشر شمال، فإذا أنت في طيارة ولا في سفينة بتضيع لأن ما تعرف وين أنت. في نظريات مثلا أتوقع الكلمة منطقية عنده لو أن الجو جدا سيء هناك، هناك منطقة عاصير هناك. صح. أحيانا المعلومات إحنا نعرفها عبالنا إن هي صج تطلع مو بصج. بس مثلا لما تروح جامعة لازم تدور عن جامعة صح عشان تعطيك المعلومة اللي أنت تحتاجها. لازم تدور وين المصدر اللي بيعطيك معلومتك أنت الصح. مثلا أنت شنو تحب؟ أنا أحب سوشيال ميديا، ماركتينج، حلو، سوالف. مثلا أنا عندي موقع حلو لك اللي هو جوجل مهارات. جوجل مهارات أعرفه. إيه صح. تعرف شيء، خليني أقول حق الناس عنه أكثر. جوجل اللي قاعد تقدم خدمة عجيبة اسمها جوجل مهارات، اللي هي تعلم مهارات رقمية أونلاين مجانا من بيتكم بلاش بمواضيع وايد، مثلا مهارات التسويق الرقمي، التجارة الإلكترونية، التسويق عبر السوشيال ميديا. أنا مثلا شخصيا اخترت دورة مهارات التسويق الرقمي. ليش؟ عندي براند أتنفس، أبي أوصل للجمهور أكثر. طبعا ببساطة تدخل جوجل أو تكتب جوجل مهارات، تدخل على الموقع، تدخل تسجل إيميلك، تختار الدورة اللي تبيها. فبعد ما تدخل بتطالع مجموعة فيديوهات، كل فيديو تحتاج تجاوب على بعض الاختبارات فيه. يمكن أيضا للعميل الاطلاع على دليل أسعارك ومكان بالعربي سريع واضح. بعد ما تخلص الدورة تحصلك شهادة من جوجل. أفاجئك لما أقول لك غير الشهادة اللي بتحصلها من جوجل، خلال السنة الجاية واحدة من كل 5 شغلات بتكون شغلة رقمية. الحق على روحك تعلم مهارة جديدة من جوجل. صوت شنو ذي؟ أنت قلت أبي خبير، أنا جبت لك أحمد الصالحي، طيار بحريني. منور المكان السري كابتن أحمد. وجودك مشكور. لعبة 5 كلمات تعرفها؟ تفضل. أعطيه كلمة يجاوب عليه بكلمة واحدة شنو يحس عن الكلمة اللي أعطيتها. طيران، حب، القصص، إلى ما لا نهاية، الحقيقة، الحقيقة وراها دائما، العلم، بحر. مثلث برمودا. مثلث برمودا شيء نقدر نقول عنه خرافة، نقدر نقول عنه. خلينا نسولف عنه. يلا خلاص. شنو السر ان دائما الكباتن مال الطيارة شعرهم يكون بيرفكت؟ الحين رحلة 20 ساعة شعره يطلع مضبوط، شلون؟ اشرح لي. هاي اجتهاد شخصي الله يسلمك. طبعا الشركات دائما تحاول ان يكون الموظف بشكل لائق دائما. نروح حق الأسئلة شوي العميقة. هل في أماكن ممنوع تطيرون من فوقها؟ الطيران هو شيء دايناميك، الحالة تتغير بشكل يومي. في مجالات جوية يطلب منا احنا ما نطير فوقها لأسباب سياسية ولا لأسباب تكون خارج عن إرادتنا يعني. أنا جاني من القطب الجنوبي، لاحظت إنه ما في أي طيارة تطير من هناك لقلة وجود المطارات اللي حوالين المنطقة. شنو الأرصاد الجوية اللي ممكن تنزل طيارة؟ تدني الرؤية، ضباب، غبار عندنا في هذه المنطقة. طبعا الهواء عندنا مثل ما يقول رفق ل 40 عقدة. 40 عقدة؟ اي نعم. خطر. أبي أرجع وياك شوي لقبل. هل علموكم شيء في الدراسة عن مثلث برمودا؟ لا، حتى ما تطرقنا عليه، لأن نفس ما قلت لك الموضوع مجرد يعني أسطورة. والشاهدوا من أهلها. من الأشياء اللي خبرني إياها هيثم، في نقاط
في الكرة الأرضية البوصلة تتخربط. في نظرية تقول أن القوة المغناطيسية في ذيك المنطقة أقوى من المناطق الثانية، وأكثر شيء المميز في هالحالات كلها هي لها علاقة بالبوصلة. الحين الفرص أن هالأشياء تصير جدا قلت، لأن صار اعتمادنا على التكنولوجيا وعلى الساتلايت. على القوة ما قصر. الله يقويك حبيبي. ممكن مرة تسأل أوادم اليوم؟ أنا بسألك. شو ذي؟ خذ يلا. ولا مرة في حياتي صدقت أن مثلث برمودا صجي وموجود. شلون؟ قبل الحلقة أنا مصدق إنه صدق موجود. يعني كنت تحس إذا واحد يروح صج يختفي يعني؟ أوكي يعني شوي. ولا مرة صدقت معلومة أو قريتها بس لأن الشخص اللي قالها أو الجهة أنا أوثق فيها. والله بصراحة العالم يخدعك شوي، يعني ساعات يجيك دكتور ولا واحد عنده علم غريب يقول لك معلومات ويقول فأنا أحس إن كل شيء أصدقه منه، يعني أحس متخصص. عقب سنين أستوعب إن كلامه كان من مخبار. ولا مرة نشرت خبر ما كان صجي. شو الأسئلة؟ والله شوف بصراحة تابعت سلسلة علمية وفكرية ونشرتها في كل مكان. بعد فترة استوعبت إنه شنو؟ إنه أصلاً هي مو بعلم صجي، هو تأليف وبس. لا أنت خلينا نقول هاي كانت غلطة. بس في مرة نشرت خبر لأن كذي كان في تشويق وإثارة، وحسيت أنا ما حد بيصيدني، يعني أنا بحط الخبر مو بصج بس ما حد بيفكر فيها. إيش تبي تسوي؟ إيش تبي تسوي أنت؟ يعني أنا قاعد أسألك أسئلة عمر أنت. من زمان كانت الصحافة الصفراء، وبعد هيات المقالات في المجلات، وبعد هيات المنتديات لو تذكرون. اليوم السوشيال ميديا، الواتساب، كلها تنشر أخبار، نظريات، أشياء ممكن نشك فيها. إيه نعم شك فيها، أنت كإنسان لازم تشك وتسأل. وهاي اللي بنوصلها في نهاية الحلقة. نبي نفتش مخنا عن أي شيء إحنا شاكين فيه ونبحث عن حقيقته. يمكن يكون حقيقي أو يمكن يكون مغلوط، بس نظرية مثلث برمودا اللي عرفناها اليوم. اكتب لي في الكومنتات شنو الشيء اللي شكيت فيه وشنو النتيجة اللي وصلت لها. نشوفكم في حلقات جاية. سلام.